بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر. اللهم باعد بيني وبين خطاياي. اللهم باعد بيني وبين خطاياي. اللهم باعد بيني وبين خطاياي. كما باعدت بين المشرق والمغرب. كما باعدت بين المشرق والمغرب. كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقني من الخطايا. اللهم نقني من الخطايا. اللهم نقني من الخطايا. كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسل خطاياي. اللهم اغسل خطاياي. اللهم اغسل خطاياي. بالماء والثلج والبرد. بالماء والثلج والبرد. بالماء والثلج والبرد. سبحانك اللهم وبحمدك. سبحانك اللهم وبحمدك. سبحانك اللهم وبحمدك. وتبارك اسمك وتعالى جدك. وتبارك اسمك وتعالى جدك. وتبارك اسمك وتعالى جدك.
ولا إله غيرك ولا إله غيرك ولا إله غيرك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولا الضالين ولا الضالين آمين آمين
لا أعبد ما تعبدون لا أعبد ما تعبدون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد ما أعبد لكم دينكم ولي دين لكم دينكم ولي دين لكم دينكم ولي دين الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحانك اللهم ربنا وبحمدك سبحانك اللهم ربنا وبحمدك سبحانك اللهم ربنا وبحمدك
اللهم اغفر لي اللهم اغفر لي سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد ربنا ولك الحمد ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحانك اللهم ربنا سبحانك اللهم ربنا سبحانك اللهم ربنا وبحمدك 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 اللهم اغفر لي اللهم اغفر لي اللهم اغفر لي الله أكبر اللهم اغفر لي وارحمني اللهم اغفر لي وارحمني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واجبرني وارفعني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني واهدني وعافني وارزقني
واهدني وعافني وارزقني الله أكبر التحيات لله والصلوات والطيبات التحيات لله والصلوات والطيبات التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك السلام عليك السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته أيها النبي ورحمة الله وبركاته أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين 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 أشهد أن لا إله إلا الله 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 وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله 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 اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم صل على محمد
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. إنك حميد مجيد. إنك حميد مجيد. إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد. كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. إنك حميد مجيد.
حميد مجيد إنك حميد مجيد اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من عذاب جهنم وأعوذ بك من عذاب جهنم وأعوذ بك من عذاب جهنم وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات اللهم إني أعوذ بك اللهم إني أعوذ بك اللهم إني أعوذ بك من المأسم والمغرم من المأسم والمغرم من المأسم والمغرم اللهم إني ظلمت نفسي اللهم إني ظلمت نفسي
اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت يغفر الذنوب إلا أنت يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك فاغفر لي مغفرة من عندك فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني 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 إنك أنت الغفور الرحيم إنك أنت الغفور الرحيم إنك أنت الغفور الرحيم السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. رب أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.